السلام عليكم les amis. بزاف ديال الناس كيصيفطوا لي commentaires كيقولوا لي اينا فلاش ناخذو، واش 9 ولا 11 ولا 12.02. 9 الدراري حتى هو مزيان، mais خاصك ال USB وبعض المرات كيطفالك غير في الاول. 11 خاصك ضروري دير له واحد dongle لداخل كتسوديه، يعني كيتحل. l'inconvénient ديالو الاول كيتحل، وال USB حتى هو كدير له مرة واحده، mais كتبقى تسنى les messages بزاف يتافيشيو تما عاد كيطلع لك ال GoldHEN. وال version 12.02 كتحتاج ال CD و clé USB الاول اول مره، mais في التالي كتبقى من بعد كتبقى تخدم غير بالسي دي. وعلى حسب التجربة ديالي ما كيطفى ما حتى شي حاجة، وال GoldHEN كيطلع فيه الساعة. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، واللي بغى شي حاجة راه كاينه la quantité في 11 وفي 12.02. تبارك الله عليكم.